وقفي تقلك، وقف تقلك، وقف تقلك مدام، وقف وقف تقلك. قلي قلت لك شو انت تبع LBC هيك. وقف تقلك تترك محلك، في عنا سؤال صغير عم خبايب بدلك. وقف وقف لقلك وقف. حط شمشوم فرن الشباك. بشيل عن جلده بيطعمك. الله كبير، الله كبير. شو هيدا؟ شو قلت لك انا؟ بشيل عن جلده بيطعمك؟ ورقة بيضاء. ما بعرف. يلا شيل عن جلده بيطعمك. الله يطعمنا شي عفريت ومفتاح جونط هيك بس. مرحبا. شو القصة؟ شو بك معصبة؟ يا خيي الولاد. ليه؟ الولاد. بشيل عن جلده بيطعمك. من هو؟ فلافل. عن جد؟ دخيلك يا سني بالخير مني، علبنان الحبيب بدون مني، ولكن يا حبايبي بالقلب سي مني، ألف بوسة التهاني على حساب. ميرسي حبيب. تسلم. يعطيكم العافية. تسلم. إن شاء الله بيربحها بكون بيستحقها. بشيل عن جلده بيطعمك. بشيل الخروف. من وين سكان وين أنت حضرتك؟ أنا ساكنة فرن الشباك، بس أنا من الأشرفية. من هون يعني فرن الشباك؟ ايه. وين هلا يعني بيتك؟ بالورا. شو قلتي لي، خروف؟ هيك بيقولوا الخروف بشيل من جلده بيطعمينا، في كتير خروف. شو بدك؟ بناكل جلده. Allons donc. شو بدك يعني، بطيخة؟ ما بتاكل قشرة بطيخة. بلا، في ناس كتير معطرين بهالايام عم بياكلوا. اجت الدولة عطى الحق للملاكين، ايه؟ وموظف طز خلي يموت. طيب. أنا خدمت 27 سنة بالبلدية، نعم. إيه؟ أخذت 1000 دولار تعويض. ولا هالقد؟ طلعوني قبل سنتين من وظيفتي. هيك الشعب بده. أنت حزازيركم بال LBC بتدوخ، ما بعرف.